Hi guys، كيفكن؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد من قناتي استراء Gamer. اليوم بهذا الفيديو رح نتحول لمغنية او فنانة او نجمة او ما بعرف شو اسمه. المهم وراح اغني بالمسرح او بهذا البيت. الصراحة ما بعرف وين الصراحة، بظن هنيكا. Okay، وطبعا رح نشوف الجمهور رح يجوا وهيك، يعني نغني نرقص نعيش اليوم تبع الفنانين او المغنيين او النجمات او ما بعرف شو اسمهم. المهم قبل ما نبلش اشتركوا بقناتي وحطوا لي like وبحبكم كتير. هلا خلونا نبلش. طبعا تي ليكو guys. طيب المهم طبعا اول شي رح روح وغير غير بدي شكلي اصير زي المغنيين وهيك عشان يجوا عن الجمهور وهيك ونغني وشغلات. المهم اذا ما كنت مشتركين اشتركوا عشان نوصل اكبر عدد مشتركين، فكتير قربنا 30,000 مشترك، فيلا شدوا حيلكم guys please، يلا لا تخجلوني. طيب رح نختصر الطريق من هون. طيب okay رح نروح على صالون الحلاقة. الحلاقة رح ندخل على إله وندخل عليه، بعدين بدنا نجلس ونظبط شكلنا. طبعا غير كمان كمان شعر كمان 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 شعراتي كتير بحب هاد، فطبعا انا عملت شي شعر ما في هيك مثلا هاد بقدر اعمل له هيك، فكتير حبيت انا الصراحة هذا اللون بالضبط هاد. او لحظة. طيب بالنسبة لتسريحي هاد، بالنسبة لصبغة الشعر رح نخليه لهاد. طيب بالنسبة للوش رح اعمل هاد، رح اغمل هاد. طيب بعد ما نعمله رح نقوم نشيل الشغلات اللي بتنشال، معناته انه نشيل الشغلات اللي يعني بنقدر نشيلها من هون. طيب هلا نبلش. طيب هيك نعمل لا وهيك، يلا هيك. بالنسبة لتعابير الوش هيك خلاص. ملابس رح البس ملابس المغنيين واشياء زي هيك، ما بعرف صراحة شو اسمهم، بس المهم هيك بظن. بظن رح البس هاد وهاد، ما بعرف، بظن انه هاد هاد. هون بدي اسوي هاد، هون ما رح نحط ولا شغلة، هون رح نحط هاد، هون رح نحط ها. طيب بالنسبة لل bag ما رح نحط أي شغلة. طيب رح نلبس هاد، يلا عادي هيك صرنا زبط. Okay طبعا هلا رح نروح عشان نغني الجمهور كيف رح يجوا. هلا رح نروح لحلبة الرقص عشان هنيك نغني ونرقص. طيب رح جهز طبعا الرقصة اللي رح نعمل هاي. طيب يلا نغني بسم الله. اول شي خلينا نرقص. طيب بسم الله، اجت وحدة. Okay مرحبا كيفك؟ مثلا شو بدنا نغني؟ كسانا ما بحفظهم. طيب نغني بورندشي. Oh my God، لا لا كمان هاي ما بحفظها كثير، بحفظها بس لا نغني If this night forever, we are together. Oh my God، ايش انتي عم تضحكي؟ يعني عم تسمعيني وانا عم بضحك؟ خليني اضحك ضحكتي الغريبة هي. Okay طيب At least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Oh my God. ليكو كتير اجوا. مرحبا مرحبا مرحبا. oh my God، شوفوا كيف عم يجوا. شوفوا في وحدة فوق عم تصورنا. يي بدها تصورنا. ياي شوفوا الناس كيف عم يصوروا. oh my God، الكل عم يصور. هاي عم تاخد معانا سيلفي والناس عم تصورنا. لازم لازم نعمل سهرة سهرة هون. طيب بدي انا هون ابقى please. طيب رح اغني. احم احم، بسم الله. مش نغني، نغني نغني Alan Walker تبع الأغنية تبع اللون تبع Alan Walker. شو اسمه صح؟ Alan Walker هيك. ييه ما بدي اسأل. طيب نغني alone. طيب احم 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 احم. بتبدأ بشو؟ ايه lost in، sorry عشان صوتي شوية هيك، يعني شيلوا السماعات. okay. Lost in your mind. oh ليش بس بدي اضحك. المهم يلا نروح لل repetition اللي عم تكون. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. صوتي يا Oh my god، كل عم يهرب. ليكو ليكو الناس رايحة. في ناس جاية وفي ناس بدها تعمل سهرة، يعني كأنه جمهور هون جالسة وأنا عم بغني وعاملين حفلة مهيصين وهيك. طيب شو صوتي حلو أو لا؟ المهم شو بعدين؟ لحظة، هاي بدها تاخد معنا سيلفي. بدها تاخد معنا سيلفي. 1 2 3. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone, I know I'm not alone. Anywhere, whenever, apart but still together. ليش الكل رايح؟ ليش؟ I know I'm not alone, no I'm not alone. Wow. طبعا شكرا لكل واحد هون حضر، طبعا هم متتبعيني. okay طبعا كثير بحب اني اشكر جميع متابعيني اللي اجوا. فطبعا انا يعني بس جيت هون، جيت لهون ومتابعيني بدهم عم يلحقوني. ف okay طبعا بدهم عم يجوا كثير كثير. فشكرا عشان اجيتوا نورتوا الفيديو guys. الكل عم يحكي لي let's go to my house. لما رح نخلص الفيديو رح روح على بعض من بيوتكم guys. انا كمان بدي اخذ سيلفي معاكم، فطبعا بس بدي اخذ سيلفي يعني تكون شوي يعني حلوة واشي زي هيك يعني. oh my God شو ظاهر من هي الصورة يعني كلياتها، بس يعني مو ظاهر اشي من هدول الشغل. طيب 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 خلاص عدوا اجلسوا يعني ارقصوا خلاص. احكي لكم silence يعني اسكتوا. طيب سي هيك او هيك، بظن هيك لانه هاد verbe on conjugue avec le pronom vous. Vous, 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 vous. vous ça y est. المهم يعني مو لازم تكون avec، خلاص sorry sorry guys، عم بحكي فرنسي خلاص sorry والله بس نسيت يعني. Oh my god وين انا؟ مخبأ sorry. طيب شوفوا guys، عمركم في حياتكم ما شفتوا شي مغنية؟ لك لك هي عم تصور، لك لك صوريني صوريني please. واو شكرا لك بالخصوص لوجين دز عشان انت يعني هيك يعني دائما عم تحضري. كمان شكرا ل ما بعرف شو اسمك انت، ملك gamer، فحابة اني اضيفك بس ما بيصير. طيب هيني عملت لك طلب، اقبليني انت كمان تريشا، تريشا يا تريشا. كمان ولاية ولاية، وكمان كلياتكم كلياتكم إسراء كمان، إسراء رح أضيف إسراء، بدي أضيف إسراء وبدي أضيف هاي. المهم بدي أضيف كل بس ما بيصير guys. طبعا كل عم بيصور وكاميرات وحركات، حسيت حالي فنانة أو مغنية حقيقية. ف okay guys، طبعا اليوم تحولنا لمغنية واجوا لعندي شو اسمهم الجمهور وبس. هيك بنكون خلصنا الفيديو. اشتركوا حطوا لي like وبحبكم كتير. Bye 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 bye، يلا bye bye bye.